مرحبا، أنا اسمي نور. جربت مؤخراً خدمة العلاج الطبيعي مع كميل من Royal Home Health. اللي حبيته بهي الخدمة إنه هي ببيتي، فحسيت بالأمان بهذا الوقت. قدمت لي الخدمة، مو بس عطتني راحة من الألم جداً سريعة، وهذا الشيء كان كتير مفاجئ بالنسبة لإلي، بس كمان أخذت معلومات كاملة وعلمتني وفهمتني السبب والضعف اللي بالعضلات والحركات اللي أنا عم بعملها اللي عم تسبب هذا الشيء لحتى أني أتفاداه. عطتني نصايح لحتى غير بحركتي اليومية بشغلي لحتى أتفادى أنه هاي المشكلة تزيد أو تتكرر. بنصح أي حدا عنده ألم من العضلات أنه يشوف اختصاصية علاج طبيعي.